سلام، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جبت لكم هاد التحلية بحجم عائلي، تجي بزاف بنينه، مقادير بسيطة وطريقه تحضير مختلفة شوية. نتمنى انها تعجبكم وتجربوها. قبل ما نبداو ديروا لي j'aime، enregistrez الوصفة حتى تحضروها من بعد. نبداو بسم الله. الوصفة تاعنا نحتاجو فيها زوج كيسان تاع الفرينة، الكاس اللي نعبر به يرفد 220 مليلتر. نزيد عليها نص كاس تاع سكر حبيبات، رشه تاع الملح، مغرف صغيرة تاع la vanille. نخلطوا هاد المواد الجافه مع بعض، ومن بعد نزيد عليها 150 غرام تاع مارغرين تكون طرية، ونبسسها مليح بهاد الطريقة. ونتحصلوا على هذا الخليط تاع الفرينة كما راكم تشوفوا. الان نجيب مقلاة، نحط نصف الكمية فقط، نحطها على نار متوسطه مع التحريك المستمر حتى نتحصلوا على هذا اللون تاع الخليط يكون يعني ذهبي. نخلوه يبرد جانبا. بالنسبة للكريمه تاعنا نحتاجو فيها نص كاس تاع سكر، زوج مغارف كبار تاع مايزينا ولا نشاء الذرة، زوج حبات تاع البيض، ونديروا لها شوية تاع la vanille. نحركوهم مليح مع بعض هاد المكونات، ومن بعد نزيد عليهم نصف لتر تاع الحليب يكون بارد عادي. نحركو مليح ومن بعد نحطوهم على نار متوسطه مع التحريك المستمر حتى تعقد معنا هاد الكريمة. ومن بعد نزيدو لها زوج علب تاع ياغورت بالذوق تاع la vanille. هنا درت الاول ومن بعد جاني قليل زدت الزاوج، راح يعزز هذاك الذوق تاع la vanille ويخفف لكم الكريمة. هنا جبت cerceau اللي يكون متوفر عندكم تقدروا تستعملوه طبعا، حتى تقدروا تستعملوا moule تاع الكيك عادي. انا راح نديرها في هذا ال cerceau تاع القلب. نديروا كمية تاع الكريمة من تحت كما راكم تشوفوا، ومن بعد نبداو نديروا مرة نديروا البسكوي هذا اللي حضرناه مع بعض، ومرة نديروا الكريمة حتى نكملوا كامل الكمية اللي عندنا. طبعا البسكوي لازم يكون بارد مليح في هذه المرحلة حتى ما يذوب لكمش هذيك الكريمة. اذا نواصل بنفس الطريقة حتى نكملوا كل كمية اللي عندنا. وبالنسبة للتزيين يبقى اختياري، ديروا الحاجة اللي توفر عندكم. راح نزينها بالخطوط تاع الكراميل، تقدروا تستعملوا ال topping ولا تعوضوها بالشوكولا، الشيء اللي يتوفر عندكم تقدروا تستعملوه. نحطها تبرد في الثلاجة من ساعة حتى لساعتين، اذا كان عندكم الوقت اكثر تقدروا تخلوها حتى الليلة كاملة حتى تشد روحها مليح وتاكلوها باردة، تجيكم منعشه. راح تشوفوا شكلها كيفاش يجي من داخل. نتمنى انكم تجربوها، جات بزاف بنينه وكاع عجبتهم. ديروا explore، بارطاجوا هذه الوصفة حتى كامل البنات يجربوها. مع السلامة.